السلام عليكم، مرحبا بكم في لا دوزيام فيديو جروب كور انو ايكال وا. في هاد لا فيديو ان شاء الله وفي الفيديو اللي جايين غادي نشوفوا لي نوسيون بازيك اللي غادي يخليونا بوغ ابوردي لا نوسيون دو جروب دو كور اكسيتيرا. يعني هادو المفاهيم الاساسيه اللي غادي خصنا نخدمو بهم، اللي خصنا نعرفوهم نكونوا عارفينهم. اول حاجه هي النوسيون ديال انسومبل. شنو هو ان انسومبل؟ هو اي كوليكسيون دوبجي، ياك باغ اكزومبل عندي هادو دي فواتور، ياك اولا دي ليفر اولا اي حاجه بحال الكوليكسيون دوبجي. سي ان انسومبل، نسمي هاد الانسومبل ديالي مثلا نسميه ياك هادو تيتسماو لي زوبجي اولا لي زيليمون ديال لونسومبل. باغ اكزومبل هاد ليليمون نسميه هذا نسميه بي، هذا سي، هذا دي، هذا او، هذا اف، هذا جي، هذا اش. ياك هاد لي زيليمون نقدر نكتب بحال هكا لونسومبل ديالي هكذا كتابه رياضيه، ونحل الاكولاد هادي ونحط لي زيليمون بي سي دي او اف جي اكسيتيرا اش. ياك ونسد لاكولاد ديالي هنايا، هادو لي زيليمون ديال لونسومبل ديالي. اوكي نقدر نصاوب واحد لونسومبل وسط هذا، ياك ونسميه مثلا نجمع هاد لي زيليمون. هذا سي ان انسومبل اللي فيه هاد لي زيليمون. هاد لي زيليمون كاينين كلهم في يعني نكتب بي ايت انكلو دون يعني لي زيليمون ديال بي كلهم وسط لي زيليمون ديال كتاب رياضي نكتب يعني هادي كيلكو سوا بوغ دير كيلكو سوا، يعني اي اليمون خديتو من بي كيلكو سوا اكس تنتمي لبي، هادي بوغ دير امبليك اولا يعني سا امبليك يعني ديريكتومون ان هاد لي زيليمون هاد اكس تنتمي لأ. هنا هذا يعني هذه بحال تخادويت هذه لهذه، يعني أن بي سوز انسومبل تنسميو سوز انسومبل دو يعني سوز انسومبل دو يعني سواء أي إليمون خديتو من بي راه وسط، راه ديجا كاين في نقدر ندير واحد لا كونديسيون في هاد السوز انسومبل مثلا ديال هاد لا كونديسيون تخيلوا معايا أن هادو سالبين، مثلا هذا موان زان، هاد ليليمون هو موان دو، هاد ليليمون هو تخوا، هاد ليليمون هو موان زان حتى هو مثلا، ياك وهاد ليليمون ديالي الاخرين كلهم موجبين. هذا تا هو موجب، هذا موجب، هذا تا هو موجب، بلس بلس بلس. وندير واحد نصوب واحد السوس انسومبل. شنو هو السوس انسومبل؟ نكتب مثلا سي ايكال هما لي زيليمون اللي تنتميو لاكس تنتميو لا تلك ندير واحد لا كونديسيون فاش ندير الشرطه بحال كتبت تلك يعني اكس تنتمي ل تلك. شنو هي لا كونديسيون ديالي؟ هو ان هاد لي زيليمون اللي باغي يفسي انايا يكونوا هما لي زيليمون موجبه، يعني تلك ولا ناخذ السالبين مثلا تلك اكس انفيريور او ايكال زيرو ونسد لاكولات ديالي. الوغ هنا فاش غنمشي فين هما لي زيليمون السالبين ديالي؟ عندي وعندي بي وعندي شحال هذا دي، يعني و بي و دي. الوغ سي هي و بي و دي، فوالا. يعني تنحط واحد لا كونديسيون لهادوك لي زيليمون اللي باغي انا في لونسومبل ديالي ولا في السوز انسومبل ديالي. ان سوز انسومبل سي ان انسومبل بيان سور. هنا انت باش شدينا هاد 4 لي زيليمون، هذا سي ان سوز انسومبل دو و يعني بيان سور سي ان انسومبل بيسكو فيه دي زيليمون دي زوبجي، سكن انسومبل واحد كوليكسيون دوبجي. فوالا تنقولوا مثلا عاوتاني ان مفهوم اخر ديال انه ديال واحد عندي واحد لونسومبل مثلا تقول ان لوغدر ديالو اولا الكاردينال ديالو وتنكتب ليه بحال هكا اي لوغدر دو اولا بحال هكا اي لو كاردينال دو وشنو هو هاد لوغدر هو الكاردينال؟ باغ اكزومبل الا كان عندي ايت ان انسومبل فيني ديليمون يعني فيه دي زيليمون محدودين بحال ما هكذا، ما فيش انفينيتي ديليمون بحال هكا، فيه مثلا هذا 6 ولا 7 لي زيليمون. الوغ غنقول ان الكاردينال ديال ايكال 7، يعني الا كان واحد لونسومبل فيني الكاردينال ديالو هو عدد لي زيليمون اللي وسطو تو سامبلومون، اولا اللوغدر ديالو هو عدد لي زيليمون اللي وسطو. جو بو سي فورمي سكون ابل واحد. هنا درنا واحد لونسومبل، هنايا درنا ليه واحد لا كونديسيون. نقدر نصاوب عاوتاني واحد لونسومبل من جوج لي زونسومبل. عندي مثلا هنا وهنا بي، وهادو لي زيليمون اللي وسط وهادو لي زيليمون اللي وسط بي. نصاوب ما يسمى بواحد لونسومبل اللي هو كيسمى البرودوي كارتيزيان ديال جوج لي زونسومبل، لو
produit cartésien de A et B. مثلا شنو هو هذا البرودوي كارتيزيان ديالي؟ هو كنكتب ليه مثلا الكتابه الرياضيه ديالو هي بحال هكا، نفتح لاكولاد كما تنكتبوا ان انصومبل عادي، هما ازواج ا بي تيل كو ا تنتمي بتيت ا تنتمي لكرون ا و بي تنتمي لكرون بي. يعني كيفاش؟ يعني بحال تناخذ اليمون من هنا وتناخذ اليمون من هنا وتربطهم تنصوب بجوج مثلا ا و بي، ناخذ اليمون من هنا وناخذ اليمون من هنا ونصوب الزوج سي دي اكسترا اكسترا اكسترا. مثلا نعطيو باغ اكزومبل في ار، ياك نقولوا مثلا ار كاري، هذا شكون شفتوه بحال هكا، عندك واحد لو بوين هنايا، ياك هاد البوين مثلا هنا لي زاليمون نسميوهم هادو هما هذا ا هنا ولا اكس، وهادو لي زيكغيك ديالي، هاد لو بوين هذا هو الزوج اكس يكغيك. فوالا يعني هنايا ار هو ا وخديت ار بي حتى هي خديتها ار، يعني جمعت جوج لي بوين هنايا، خديت بوين من ار وخديت بوين من ايكغيك وصوب الزوج ديالي اكس ايكغيك. فوالا هاد النقطه اكس ايكغيك تتعمل ار فوا ار بارتيان ار فوا ار. وهنا خدينا مثلنا ان انصومبل على واحد يعني واحد الكوليكسيون دوبجي. عندنا ما معروفين هما لي كوليكسيون ديال لي نومبر، ياك بيت كنا نخدموا بلي نومبر او ماتيماتيك حنا خدامين بلي نومبر، يعني كوليكسيون دي نومبر عندنا باغ اكزومبل واحد الكوليكسيون نومبر معروفين بحال نسميوها زد. لونسومبل زد هو شنو هو فيه الزيرو وفيه الزيرو وفيه البلوس و موان زان والبلوس و موان دو والبلوس و موان تخوا والبلوس ولا موان كات اكسترا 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 حتى لانفيني. يعني هو اللي تنرمزو ليه مثلا في ار بحال هكا، ار ديالي هما هاد لي بوين مثلا زيرو ل ان ولا موان زان دو ولا موان دو تخوا ولا موان تخوا اكسترا اكسترا من هنا. يعني فيه كاع دي زيليمون، هاد لي زيليمون ديالنا هادو هما لي زيليمون ديالو، هما العدد الصحيح زيرو بلوس او موان زان بلوس او موان دو بلوس او موان تخوا اكسترا. زيرو تا هو كاين. عندنا واحد اخر اللي هو لونسومبل دي نومبر راسيونيل، نكتبو ليه نرمزو ليه ب كيو بحال هكا. هاد لونسومبل دي نومبر راسيونيل شنو هو فيه؟ اللي هما لي نومبر اللي تكتبوا على هاد الشكل. يعني شفت لاكولات تنقول لي زيليمون اللي كتبوا وسط هاد لونسومبل ديالي هما اللي تكتبوا على هاد الشكل ا سور بي تيل كو ا و بي تنتميو لهاد لونسومبل ديالي الاول زد. يعني هما الاعداد اللي تكتبوا على شكل فراكسيون. بيان سور بي تخالف زيرو حيت بي ما عمر ما تحت ما غاديش يكون زيرو، ما خصش يكون زيرو. يعني هاد لونسومبل ديالي هو لونسومبل دي نومبر راسيونيل لونسومبل دي نومبر راسيونيل ديالي هما قلنا هما الاعداد اللي تكتبوا على شكل فراكسيون. يعني مثلا 5 على 3 ولا بليتو مثلا 0.5 شحال هو 1 على 2، ياك يعني هنا 1 تنتمي لزد و2 تا هو تنتمي لزد. هذا تنتمي هذا النومبر هذا مثلا ستان ليمون الممكن مثلا 1.5 تا هو باش يساوي مثلا هو 3 على 2، 3 تنتمي لزد و2 تنتمي لزد. فوالا كاينين غتقول لي واش كاينين دي نومبر ما تكتبوش على شكل فراكسيون؟ بيان سور كاينين دي نومبر ما تكتبوش على شكل فراكسيون بحال مثلا راسين ديال ما نقدروش نكتبوها على شكل فراكسيون، يعني ا سور بي. بون شفنا هادو لونسومبل دي نومبر يعني دي زونتيي اللي هو زد. عندنا كيو هو لونسومبل دي نومبر راسيونيل. عندنا اللي معروف بزاف هو لونسومبل دي نومبر ريال، ياك نوزوليه بار. واشنو فيه يعني كاع لي زيليمون كاع لي ديسيمال، يعني السالبه والموجبه، يعني بلوز او موان نسميو مثلا دي 1 دي 2 دي 1 اكسترا اكسترا اكسترا. يعني وكاع اللي فيهم فيرغول اي حاجه فيها يعني 0 فيرغول كلشي، يعني كلشي لا لين ديالي كامله تقريبا اللي فيهم فيرغول ديسيمال كامل كاع لي ديسيمو كاملين. يعني هذا لونسومبل دي نومبر دي سي ولا نقولو دي نومبر ريال لونسومبل دي نومبر ريال هو ار. عندي لونسومبل اخر، ياك عندي ماشي اللي هو معروف تا هو سي.
l'ensemble ou l'ensemble des nombres complexes معقدين. l'ensemble des nombres complexes. شنو هو l'ensemble des nombres complexes؟ باش تكتب اشنو فيه كاع لي نومبر اللي تكتبوا على الشكل. يعني عندك a plus i b tel que a ou b تنتميو l'ensemble des nombres réels ديالنا، ce sont des réels. وهاد اي هو واحد لو نومبر اختاريناه اللي بحال قلتي ان اكسيوم، يعني اللي اختاريناه انه الكاري ديالو تيساوي -1. واحد لو نومبر اللي الكاري ديالو تيساوي -1. حتى النومبر اللي لاحظتو حتى النومبر اللي بيساق اللي حنا معروفين، حنا تنعرفوا ان ديما اي حاجه درنا لها او كاري تتكون موجبه. هاد لوكا ديالي هاد اي هو واحد لو نومبر اللي اختاريناه سي ان اكسيوم، يعني قلنا راه هاد لو نومبر كاين اللي تندير ليه الكاري ديالو تيساوي -1. يعني هاد الاعداد اللي تكتبوا لي نومبر اللي تكتبوا على الشكل a plus i b tel que i النومبر اللي الكاري ديالو تيساوي -1. هاد لي نومبر اللي تكتبوا على كاع هاد الشكل راه هما تنتميو ل سي. كتكتبوا كلهم على هاد الشكل. او سي المهم كنشوفوا سي مثلا ما يسمى ان سوز انسومبل ديال هاد الانسومبل. مثلا زد، شنو هو السوز انسومبل ديال الانسومبل زد اللي معروف؟ هو زد بلس. زد بلس شنو هو؟ يعني كاع، يعني بحال حيدة ليمون، يعني فاش فيه الزيرو والواحد والجوج والثلاثة وأربعة اكسيتيرا، يعني في لي زونتي بوزيتيف. هذا سي ان سوز انسومبل دو زد. هذا هو زد ديالي كامل في لي زونتي بوزيتيف ونيجاتيف. هاد لا بارتي يعني بحال تقسمتي على جوج، هاد البارتي هي زد بلس، غادي نسميها مثلا زد موان. سي ان سوز انسومبل ديال لونسومبل زد بلس زد ديالي. عندي مثلا كيو تا هو لونسومبل ديال نومبر راسيونيل، هو يعني نقدر ندير كيو بلس يعني كاع العدد اللي يعني الموجبه، يعني العدد اللي راسيونيل اللي موجبين بوزيتيف. بيان سور في ار تا هو نقدر ندير ار بلس اللي يعني لي ريال اللي بوزيتيف. نضرب ار بلس سي ان سوز انسومبل دو لونسومبل ار كامل. اوكي، نحبسو هنا. في لا فيديو تاع نشوفو واحد يعني ريفيو على دي زابليكاسيون ولا لي فونكسيون. السلام عليكم.